وفي الفيديو ده هعلمك ازاي تصلح جهاز البيم اللي معاك عشان اضاءته تطلع معاك بالشكل ده. كل المشكله دي بتبقى مشكله لمبه ومشكله ان انت محتاج تنظف الجهاز. في الفيديو ده هشرح لك ازاي تنظف الجهاز وازاي تغير اللمبه وسعرها وشكلها. طبعا اللمبه بتيجي معاك بالشكل ده كده في الكرتونه بالشكل ده، وده شكل اللمبه بتاعه الجهاز كله. هي اللمبه الصغيره دي بتاعه الجهاز. هي الفكره كلها في اللمبه ونظافه الجهاز. لو الجهاز نضيف ممكن تكون اصلا اللمبه سليمه وهو الفكره في التراب. احنا في الفيديو ده نشرح الكلام ده كله، وبرده شرحنا الترقيم قبل كده وازاي ترقمه، ازاي تبرمجه على الميكسر، وازاي تتحكم فيه. وزي ما انتم شايفين دي الاضاءه بتاعته بتبقى بالشكل ده بعد ما تغير اللمبه. دي اقوى شده للبيم ال 230 واط تبقى عامله كده. وعندك بقى الوان كتيره زي الالوان دي. طبعا احنا لما تنضف عدسات الالوان هتلاقي الاضاءه بتاعتها شديده قوي بالشكل اللي انت شايفه ده. شايف الشكل عامل ازاي؟ وطبعا في عدسات كتيره جواه زي العدسه اللي هي بتقلب معاك تكتر الاشكال وبتقدر تعمل الزوم والفوكس بتاعه بالشكل ده. يعني باختصار في الفيديو ده هعلمك ازاي ترجع الجهاز بتاعك اللي زي ده جديد بالشكل ده كده واضاءته تبقى بالشكل ده. تابع الفيديو عشان تعرف ازاي عملنا الكلام ده. ودلوقتي هنتعلم مع بعض ازاي نغير لمبة البيم او نعمل فيها اي صيانة لو في حاجة بايظة فيه. طيب زي ما انتم شايفين معانا 2 بيم، هنبدأ نطلعهم من الصندوق بتاعهم ونشوف هنعمل ايه فيهم. طيب نطلع برضو الكابلات بتاعتهم عشان نجربهم بعد ما نشغلهم. زي ما انتم شايفين الجهاز بيبقى بالشكل ده كده. طيب هنبدأ نجربه مع بعض ونشوف ايه اللي فيه، هل شغال مش شغال، ايه مشكلته، ونعرف مع بعض. هنبدأ نوصل كابل الباور بالشكل ده ونشغل الزرار ونفك الاتنين لوك. تمام؟ هيبدأ يشتغل معانا. احنا معانا واحد لمبته فاصلة والتاني لمبته ضعيفة قوي. طيب ده انهي واحد؟ ده تقريبا اللي لمبته فاصلة، ده اللي لمبته فاصلة. طيب نشوف التاني اللي هو لمبته ضعيفة ونشوف فرق الإضاءة يبقى عامل ازاي. طيب اهو الجهاز نركب الجهاز كده ونبدأ نشوف. هتقول لي عرفت منين ان ده لمبته فاصلة ولا احنا فكينا اللوك؟ نفك اللوك كده. هتقول لي عرفت منين ان ده لمبته الفاصلة ولا دي الضعيفة؟ بتبقى باينة هنا من الفبر ده. طيب ده اللي لمبته ضعيفة تقريبا، ده اللي لمبته ضعيفة. طيب هنبدأ برضو نجربه بالميكسر ونشوف. لو جينا نبص على اضاءته، بصوا الاضاءة، شايفين الاضاءة عاملة ازاي؟ دي مش اضاءة بيم خالص، الاضاءة باينة معاك. بص شايفين الاضاءة؟ اوريكم الاضاءة برضو. بصوا الاضاءة يعني حاجة ضعيفة خالص، واخدين بالكم؟ حتى بصوا لو جيت انور بيه على مكان، شايفين اضاءته مثلا ورا، شايفين الاضاءة عاملة ازاي؟ ضعيفة جدا. تمام؟ دي كده يعني المفروض الفول باور في الاضاءة، وحتى مفيش شعاع باين، مفيش اي حاجة، حتى على الحيطة الاضاءة ضعيفة خالص. ولو جينا برضو اوجهه ناحيتكم هتبان العدسة ان هي ضعيفة. بصوا كده باين ان هي ضعيفة، صح؟ تمام. هعمل ايه؟ هبدأ افك البيم ونغير اللمبة بتاعته. طيب احنا كده طفينا البيم، هنشيل الكنترول عشان مش محتاجينه في الخطوة دي خالص. ومعانا اللمبات الجديدة. طيب دي اللمبات الجديدة بتاعتنا بتبقى بالشكل ده. جايبين لمبتين جداد زي ما انتم شايفين، دول اللمبتين الجداد، لمبة البيم ال 230 تبقى بالشكل ده كده. شايفين؟ تفتح الكرتونة تبقى معاك بالشكل ده كده. بص اهي، هنبدأ نشيل اللمبة ونبدأ نتفرج عليها مع بعض. ده شكل اللمبة. تمام؟ تمام. نبدأ نقفل تاني ونخليها مكانها ونبدأ بقى نفك البيم ونشوف ازاي هنفك البيم عشان نركب اللمبة
جواه. طبعا احنا جايبين لمبتين للبيم ده والبيم ده، البيم ده فاصل خالص والبيم ده ضعيف. طيب طبعا اللمبه ايه اللي بيخليها تضعف او تبوظ؟ هي عمرها الافتراضي، لان هي ليها عمر افتراضي واللي هو تقريبا 6000 ساعه بس. طيب هنبدا نفك البيم مع بعض. شايفين معايا هنبدا نعمل ايه؟ هنبدا نفك بالشكل ده. بصوا كده معايا، هبدا افك بالشكل ده كده. عندنا 4 مسامير في كل جهه. طيب انت عايزه ما يتحركش معاك وانت بتفك، هتروح قافل اللوك بالشكل ده وبالشكل ده كده، وتبدا تفك. نبدا نرفع الوش بالشكل ده. والمسمار اللي احنا فكيناه هنا، انا بفضل اسيب المسامير هنا الا لو انت هتنضف الجزء ده من التراب وكده، فانا هسيبهم حاليا، وحتى لو جيت انضفه بفكهم عشان يبقى كل جزء معاه المسامير بتاعته. طيب احنا دلوقتي فكينا اول وش، هنحتاج نفك التاني عشان نغير اللمبه. هنحتاج نفك التاني. هعمل ايه عشان افك التاني؟ ممكن اسيب اللوك ده مقفول او احركه وابدا اقلب بالشكل ده وافك المسمار التاني، الوش التاني. زي ما انتم شايفين الوش التاني اتفك معايا بالشكل ده. وزي ما انتم شايفين دي مكونات البيم من جوه. شايفين دي المكونات، بعض المواتير الستيبر موتورز عشان بتقفل الشطر والعدسات وحركه العدسات والكلام ده كله. تمام. طبعا بننضف كل العدسات دي، ننضف كل العدسات دي، وننضف المراوح عشان يشتغل معانا الجهاز بكفاءه عاليه كانه لسه جديد. طيب هنعمل ايه دلوقتي عشان نغير اللمبه؟ هنفك المروحه دي من مكانها، وهنفك المروحه الثانيه دي برده من مكانها. نبدا دلوقتي باول مروحه. شايفين كده المروحه اتخلعت معانا بالشكل ده. طيب المراوح وشها بيبقى عامل ازاي؟ اللي فوق دي بيبقى وشها اللي هو الجزء ده هنا ناحيه اللمبه، والثانيه بتبقى عكسها. هبدا اعمل ايه؟ هبدا افك اللوك كده واقلب الناحيه الثانيه عشان افك المروحه الثانيه. طيب المروحه الثانيه بتبقى شغاله بمسمارين بس بيتفكوا وخلاص، مسمارين طوال، فدي هتعرفك انهي مسمار لانهي مروحه. والمروحه المسمارين اطوال بيبقى ضغط الهواء لبره، يعني بتشفط مش بتضرب. انا كده فكيت المروحتين. معايا ايه تاني بقى؟ معايا هنا بعد ما فكيت المروحتين هلف، ومعايا هنا اللمبه بالشكل ده. طيب هنشتغل على انهي جهه؟ ممكن نشتغل على اي جهه منهم. بصوا كده اللمبه اهي. تمام؟ تمام. دي اللمبه، طبعا اللمبه سخنه عشان احنا كنا شغالين عليها بس هي دافيه شويه. هنفك السلكتين اللي منها بالشكل ده، دول السلكتين اللي هيركب عليهم اللمبه، وهنبدا نفك الفريم الحديد ده اهو بالشكل ده كده. وده نخلي مساميره بعيد عن مسامير المراوح عشان نبقى فاكرين ده فين مساميره. فكينا اول مسمار، هنفك المسمار الثاني. زي ما انت شايف فكينا اللمبه بالشكل ده. طيب هجمع مساميرها ونخلي بالنا عشان تحت اللمبه بيبقى فيه ايه؟ مكان المسامير بيبقى فيه قطع نحاس زي دي بتبقى مطوله المكان في الجزئيه دي. هم ثابتين في الجزئيه دي، هرجعهم مكانهم او هجمعهم بره مع المسامير عشان ما يضيعوش مني. تمام؟ اهم دي القطع النحاس، هوريكم شكلها اهي. ده شكلها. تمام؟ طيب معانا اللمبه اهي زي ما انتم شايفين برضو اهي. دي اللمبه بتاعتنا، دي اللمبه الضعيفه اللي معانا
بصوا شكلها من جوه عامل ازاي. اللي هو كده الازاز بتاعها شكله مش متظبط. هنبدا نعمل ايه؟ هنبدا نجيب اللمبه الجديده، نفتح الكرتونه ونجيب اللمبه الجديده بالشكل ده، ونشوف ايه الفرق ما بين اللمبه الجديده والقديمه والتفاصيل دي كلها. طيب بصوا الفرق. الجديده طبعا لسه جديده فبتلمع معانا، بيبقى في فرق طبعا في الكتابه من ورا حسب نوع اللمبه. طيب قبل ما نركب اللمبه هنعمل ايه؟ هنعمل حاجه بسيطه، وهي اننا هننضف العدسات كلها اللي احنا شايفينها هنا. اللي هي انهي؟ عدسات الالوان، عدسات الحركات، العدسه الكبيره، عدسه الوش، كل حاجه هتتنضف. ودلوقتي بعد ما نضفنا العدسات زي ما انتم شايفين، بصوا العدسات عامله ازاي. بصوا العدسه بتبرق، وعندنا عدسات الالوان من جوه زي ما انتم شايفين. بصوا كل لون ما فيهوش اي تراب عشان يبقى معانا الكواليتي والاضاءه تبقى حلوه. وعندنا برده هنا من العدسه اللي فوق زي ما انتم شايفين لازم تكون بتلمع بالشكل ده عشان الجهاز يبقى نضيف. وبرده العدسه اللي بتكتر الاشكال والعدسه بتاعه الوش. تمام. نبدا دلوقتي بقى نركب اللمبه بتاعتنا، واحنا كده خلصنا نظافه الجهاز. ودلوقتي بقى عشان نركب اللمبه، ده شكل اللمبه اللي معانا، دي القديمه. بصوا الفرق، ودي الجديده. هوريكم الفرق ما بينهم وما بين بعض. فرق شاسع طبعا في الشكل، عشان واحده اشتغلت كتير والتانيه لسه جديده. بصوا دي الجديده ودي القديمه. بصوا القديمه عامله ازاي، يعني عملت بقليله هنا من كتر التشغيل والسخونيه والحراره. دي اللي لسه جديده. ننفخ فيها بس كده عشان لو في اي تراب جه فيها ترجع معانا نضيفه. دي اللمبه القديمه نركنها على جنب، ونبدا نركب اللمبه الجديده. هنعمل ايه؟ اللمبه وشها بيبقى كده، تمام، ده وش اللمبه، وبنجيب الجزء ده بنخليه كده اهو، تمام. برضو هنعمل ايه؟ هنبدا نركب بالشكل ده كده، وهنثبت دي كده اهو. طيب قبل ما نعمل الجزء ده، عندنا جزء وتفصيله بسيطه جدا، ان احنا بنعدل الفريم المعدن ده كده اهو. وبنعمل ايه تاني؟ بنسيب دي كده مكانها، وبنجيب الحلقات الصغيره بتاعتنا ونبدا نثبتها. طيب دي الحلقات بتاعتنا، نبدا نثبتها في اماكنها كده بالظبط بالشكل ده. ودلوقتي بعد ما خلصنا المسامير بتاعتنا بالشكل ده وربطنا، هنعمل ايه؟ لو انتوا فاكرين معانا، هنبدأ نركب المكان بتاع المروحة زي ما انتوا شايفين. دي كده العدلة بتاعته، هبدأ برضه اربط على خفيف خفيف، بعد كده اقرط على المسامير. دي العدلة بتاعته. شايفين العدلة بتاعته بتبقى ازاي؟ بتبقى كده، الحتت اللي عاملة زي الصواميل دي بتبقى من فوق، والجزء الكبير ده بيبقى من تحت، والصغير ده هو اللي بيبقى من فوق بالشكل ده، تمام. هبدا اعمل ايه تاني؟ هبدا اثبت المراوح بتاعتي. طيب مراوحي بتبقى ازاي؟ المروحه اللي من الجزء ده هي المروحه دي، وبتتثبت معايا بالشكل ده كده، والمروحه دي بتتثبت معايا بالشكل ده كده. طيب خلصنا ده، هنعمل ايه؟ هبدا اثبت المروحه الثانيه، واثبت سلك اللمبه. طيب هاجي هنا اروح لافف في البيم، ونبدا نثبت سلك اللمبه ونثبت المروحه الاول. المروحه دي كل تثبيتها بيبقوا مسمارين بس بالشكل ده، المسمارين الطوال دول. مروحه بتبقى طرد ومروحه بتبقى شفط. كده احنا ربطنا المسمارين بتوع المروحه. بجيب بقى سلكين اللمبه وابدا اثبتهم كده بالشكل ده. بعد ما ثبتنا سلكين اللمبه المفروض كده خلصنا.
ممكن اقفل الوش وممكن اجرب على كده. طيب نجرب على كده ونشوف. اول ما نشغل البيم بالشكل ده هيبدا ينور معانا زي ما انتم شايفين. اللمبه نورت، شايفين طبعا فرق الاضاءه ده وهو لسه مفتوح. طيب هي طبعا لسه بتقوم وهنشوف فرق الاضاءه. نقفل العلبه القديمه اهي، دي العلبه بتاعت اللمبه الجديده، نقفلها بالشكل ده ونشيل اللمبه بالشكل ده ونبدا نشوف ونجرب بالميكسر. طيب هنجيب برضو الميكسر معانا بالشكل ده ونبدا نجرب ونشوف فرق بقى الاضاءه هيبقى عامل ازاي. زي ما انتم شايفين دلوقتي هو بيعمل ريستارت زي ما قلنا وبيبدا يشتغل، بيعمل ريست لنفسه. وزي ما انتم شايفين الاضاءه من جوه عاليه ازاي. يعني بصوا مع الفان هنا بقى شكلها جامد جدا، الاضاءه بتبقى عاليه. وهنشوف بقى من قدام الاضاءه معانا هتبقى عامله ازاي. طيب الجهاز كده اشتغل معانا، نبدا نجرب. طيب هو انتوا سامعين الزنه دي؟ عارفين الزنه دي ليه؟ لان احنا ما فكناش اللوك بالشكل ده. طيب شايفين كده احنا فكين اللوك، نتاكد ده مفكوك. فك اللوك بالشكل ده كده احنا فكينا اللوك. تمام. نشوف بقى فرق الاضاءه. زي ما انتم شايفين بصوا شعاع الاضاءه عامل ازاي. شايفين الشعاع؟ يعني انا لما احط ايدي هنا بحس بحراره جامده من كتر شده الاضاءه. بصوا اما اقربها برده ناحيه الكاميرا بالشكل ده، شايفين الشعاع عامل ازاي؟ شايفين فرق شاسع طبعا ما بين الاول وما بين دلوقتي. وبصوا لما اجيب الاضاءه جنبي بالشكل ده، لما اجيب الاضاءه جنبي شايفين الاضاءه عامله ازاي بالشكل ده. شايفين الاضاءه؟ وبصوا بقى الالوان عشان احنا وضفنا عدسه الالوان، هتلاقوا الالوان اللون طالع برضو اضاءته عاليه زي ما انتم شايفين. زي ما انتم شايفين برضو العدسه الثانيه اللي احنا نضفناها اللي هي العدسه دي اللي بتكتر معانا الوان. طيب هنلاقي الصوره مش واضحه ليه او الشكل عشان احنا مش ظابطين الزوم. طبعا الجهاز مش هيعمل معانا زوم الا لو المسافه بعيده، لو المسافه بعيده قوي، لان دي بالنسبه له مسافه قريبه جدا. ودي برضو عدسه الوش. بصوا بيعمل ايه؟ بيبدا يعمل كده. دي عدسه الوش اللي احنا نضفناها زي ما انتم شايفين. بصوا تاني، شايفين الاضاءه عامله ازاي؟ حاجه شديده جدا زي ما انتم شايفين، وبتعمل حراره عاليه قوي لان اللمبه لسه جديده زي ما انتم شايفين. نبدا نطفي الجهاز بالشكل ده، وبكده تكونوا قدرتوا تشوفوا في الفيديو ده ازاي نعمل اللمبه. كده احنا ناقصنا ايه؟ ناقصنا نقفل الكفر الخارجي للبيم بالشكل ده كده. هنبدا نقفل مثلا الكفر الخارجي عشان نكون خلصنا برده كل حاجه. وكده زي ما انتم شايفين ربطنا وش البيم بالشكل ده. الجهاز اهو اتقفل معانا، مفيش اي حاجه، الجهاز رجع كانه جديد. محتاج بس يتمسح من بره، احنا نضفناه من جوه. الجهاز يعتبر كده بقى جديد. بصوا بقى لما يشتغل وهو كده بنبدا نحرك احنا بالشكل ده ونشوف فرق الاضاءه. شايفين؟ بصوا فرق الاضاءه، فرق شاسع طبعا، حاجه تانيه خالص. بصوا هنا شايفين الاضاءه؟ بصوا عامله ازاي؟ حاجه اشكال بقى وحركات، بس مش هقدر اوريكم الاشكال ولا الحركات، مش هقدر اوريكم ولا الاشكال ولا الحركات عشان لازم تعدل الزوم بتاع البؤره فتلاقي الدوريه دي مظبوطه. طبعا المسافه دي بالنسبه له صغيره جدا فما يقدرش يظبط عليها الزوم. بصوا كده لو جينا نجيب اي شكل، بصوا الاشكال مش هتبان، الشكل مش هيبان معانا لان بص الزوم حاجه مش تبقى واضحه قوي. بص برده لما نكتر الشكل دي عدسه الاشكال. شايفين طبعا القماش سخن جدا، فاحنا نبدا نحرك. وبص زي ما انت شايف، بصوا كده الاضاءه شايفين عامله ازاي؟ طبعا حاجه تاني خالص. بصوا الشعاع عامل ازاي؟ فطبعا حاجه تانيه خالص. بعد ما صلحناه ما رجع بحاجه كانه جديد. فدي كان فيديو ازاي تصلح البيم بتاعك او تغير له اللمبه بتاعتك. وطبعا لو اي حد عنده اي مشكله تاني يكتب لي في الكومنتات يمكن اقدر اساعده.
لو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو اول مره تشوفني اشترك في القناه وفعل الجرس عشان تشوف كل الفيديوهات الجديده، وانتظروني الفيديو الجاي. سلام.